مرحبا بالجميع وشكرا لكم لحضوركم اليوم ببيت فرنسا. نعقد هذا المؤتمر الصحفي للتأكيد على دعم فرنسا الكامل للأردن، الدولة الصديقة والحليفة حسب تعبير الرئيس إيمانويل ماكرون. بعد التصريحات الخطيرة اللي صدرت بشأن غزة، ردت فرنسا بسرعة وبوضوح، مؤكدة على المبادئ الرئيسية لسياستها في المنطقة، وقد فعلت ذلك على لسان رئيس الجمهورية الفرنسية إيمانويل ماكرون والحكومة الفرنسية، وأيضا عبر وزير أوروبا والشؤون الخارجية، اللي عبروا جميعا عن نفس الرأي. خلينا نكون واضحين ومختصرين، لأنه خير الكلام ما قل ودل. فرنسا تعارض أي تحجير قسري للسكان الفلسطينيين من غزة، وكذلك طبعا من الضفة الغربية. فمن شأن هذا التحجير أن يؤدي إلى أربع عواقب غير مقبولة. أول شيء انتهاك خطير للقانون الدولي، كمان المس بالتطلعات الشرعية للفلسطينيين، غائق كبير أمام حل الدولتين، تحديد كبير لاستقرار الأردن ومصر والمنطقة بأكملها. ولنفس الأسباب تعارض فرنسا أيضا استمرار الاستيطان بالضفة وضم أراضي فلسطينية محتلة بالضفة الغربية. مواقفنا ثابت، ما في بديل عن إنشاء دولة فلسطينية، مش أي دولة، بس دولة مستقلة وقابلة للحياة في الضفة الغربية وفي غزة، دولة تعيش في أمن وسلام إلى جانب إسرائيل. ستواصل فرنسا جهودها في هذا الاتجاه إلى جانب الأردن طبعا. لقد تلقينا المرحلة الأولى من وقف إطلاق النار في غزة بارتياح كبير، ونحن ندعو كافة الأطراف إلى احترام بنود الاتفاق، ومن شأن هذا الاتفاق أن ينهي هذه الحرب وأن يفتح الطريق للحل السياسي. أما بالنسبة لحماس فأنتم تعرفون موقف فرنسا، يجب نزع سلاحها وعدم مشاركتها في حكم غزة. فيما يخص حل الدولتين، يجب أن ينتقل من التصريحات إلى التطبيق. خلال زيارته الرسمية إلى الرياض في نهاية عام 2024، أعلن رئيس الجمهورية الفرنسية إيمانويل ماكرون عن عقد مؤتمر لتطبيق حل الدولتين برئاسة مشتركة مع المملكة العربية السعودية، وسيعقد إن شاء الله هذا المؤتمر في نيويورك في حزيران المقبل. أود أن أشدد من جديد على أن مستقبل غزة يجب أن يندرج في إطار الدولة الفلسطينية المستقبلية تحت رعاية السلطة الوطنية الفلسطينية، وليس تحت سيطرة دولة ثالثة. سنواصل العمل في هذا الاتجاه مع شركائنا الرئيسيين، بما في ذلك الأردن طبعا. فقبل الإجابة على أسئلتكم أود أن أثير عدة نقاط محددة، فاسمحوا لي أن أقوم ذلك باللغة الفرنسية مع الترجمة.
Dans l'esprit de ce que je viens de dire, je voudrais souligner un point très important. استمرارا أو في ضمن السياق الذي تحدثت فيه أود أن أشير إلى نقطة مهمة جدا. La bande de Gaza n'est pas qu'un site de démolution, c'est d'abord et avant tout un site de civilisation. غزة أو قطاع غزة ليس هو موقع دمار فقط ولكنها هي أولا وقبل أي شيء هي موقع حضاري وموقع للحضارات. Et à cet égard, je voudrais vous annoncer que l'Institut du monde arabe à Paris a pris une grande initiative. وفي هذا السياق أود أن أعلن أن معهد العالم العربي في باريس قد أطلق مبادرة كبيرة. Ils vont accueillir une exposition remarquable sur Gaza entre mars et juin 2025. حيث سيستضيف المعهد معرضا رائعا ومدهشا حول غزة في الفترة الواقعة ما بين شهر آذار وشهر حزيران من العام 2025. Avec l'aide du Musée d'art et d'histoire de Genève et le soutien de l'autorité nationale palestinienne, ils présenteront une sélection de 130 chefs-d'œuvre archéologiques de Gaza. وبمساعدة من معهد الفنون في جنيف وبمساعدة من السلطة الوطنية الفلسطينية سيقوم المعهد بعرض 130 تحفة فنية أثرية من غزة. Une sélection d'œuvres parmi les plus de 500 œuvres qui avaient été présentées il y a une vingtaine d'années en Europe et notamment en Suisse. وهذه التحف 130 هي تحف منتقاة من أصل أكثر من 500 تحفة عرضت قبل أكثر من 20 عام في أوروبا وعلى وجه الخصوص في سويسرا. Des œuvres qui étaient restées en Europe pour des raisons politiques évidentes après 2007. وهي تحف بقيت في أوروبا لأسباب سياسية معروفة بعد العام 2007. Ce qui les a préservés des destructions. مما سمح لنا بالحفاظ عليها من الدمار. La période couverte va de l'âge du bronze jusqu'à la période ottomane. وهذا المعرض يغطي الفترة الواقعة ما بين العصر البرونزي والحقبة العثمانية. Alors cette exposition au cœur de Paris, en face de Notre-Dame, envoie au monde un double message. هذا المعرض الذي سيقام في قلب العاصمة باريس مقابل كنيسة نوتردام يرسل رسالة مزدوجة للعالم أو يرسل رسالتين للعالم. Un message d'abord sur le passé de Gaza, الرسالة الأولى تتعلق بماضي غزة وتاريخها qui a été, je le répète, un carrefour de civilisation, والتي كانت وأكرر مجددا كانت مركزا لتقاطع الحضارات, qui a été une oasis réputée, un port prospère, وكانت واحة وميناء مزدهرا. Vous vous rappelez, puisque nous sommes ici en Jordanie, que Gaza était le débouché de toutes les routes commerciales des Nabatéens. تتذكرون بما أننا هنا في الأردن بأن غزة كانت تستقبل كل البضائع التي كانت تأتي من الدولة النبطية. Les routes qui passaient par El Oula, qui passaient par Petra, aboutissaient à Gaza. والطرق التي كانت تمر من منطقة العلا ومن البتراء كانت كلها ينتهي بها المطاف في غزة. Alors c'est aussi un message d'avenir, parce que cet héritage doit impérativement être préservé. وهي رسالة أيضا تتصل بالمستقبل
لأنه يجب أن نحافظ على هذا الإرث الثري. et devra être pris en compte dans les efforts de reconstruction. ويجب أن نأخذ هذا الإرث في عين الاعتبار في إطار جهود إعادة الإعمار. Je rappellerai que l'UNESCO a recensé 69 sites archéologiques qui ont été détruits ou endommagés. وأود أن أذكر بأن منظمة اليونسكو قد أحصت 69 موقع أثري في غزة دمرت أو تضررت بشكل كبير. Et je rappellerai que les découvertes archéologiques qui ont eu lieu depuis 1995 se sont faites avec une participation directe de la France. وأذكر بأن الاكتشافات الأثرية التي تمكنا من إنجازها منذ العام 1995 تمت بمشاركة مباشرة من فرنسا. Notamment à travers le travail remarquable entrepris par l'école biblique et archéologique française de Jérusalem. خصوصا من خلال العمل الرائع الذي قامت به المدرسة التوراتية الفرنسية في القدس. Un mot sur le partenariat humanitaire que nous avons noué avec la Jordanie. سأعطيكم لمحة بسيطة عن الشراكة الإنسانية التي أقمناها مع الأردن. Pour vous dire que dès les premières semaines du conflit, cette ambassade a souhaité apporter son soutien aux opérations remarquables entreprises par la Hashemite Charity Organization et les Royal Medical Services. ومنذ الأسابيع الأولى للحرب ارتأت هذه السفارة ضرورة المساهمة في العمليات الرائعة التي قامت بها الهيئة الخيرية الأردنية الهاشمية والخدمات الطبية الملكية. Avec notamment pour objectif de soutenir le travail qui est réalisé au quotidien par les hôpitaux de campagne jordaniens de Gaza, Tel El Hawa, mais ensuite également de Khan Younes, ainsi que les hôpitaux de campagne jordaniens en Cisjordanie. وكان الهدف هو دعم العمل اليومي الذي تقوم به المستشفيات الميدانية الأردنية في غزة، في تل الهوى، في خان يونس وفي الضفة الغربية. Nous avons envoyé à cette fin des biens humanitaires, des médicaments, des compléments alimentaires pédiatriques, des tentes et de la farine. وأرسلنا في هذا السياق مساعدات إنسانية وأدوية ومكملات غذائية للأطفال وطحين وخيم. Nous l'avons fait d'abord à travers le corridor terrestre parce que nous sommes convaincus que le corridor terrestre est extrêmement utile pour apporter de l'aide humanitaire à Gaza depuis la Jordanie. وقد قمنا بذلك من خلال أولا الممر البري أو الطريق البري لأننا نعتبر بأن هذا الطريق مفيد ويساعد في تقديم حجم مساعدات كبير انطلاقا من الأردن. Et nous l'avons fait à plusieurs reprises à l'initiative de Sa Majesté le roi Abdallah II à travers des opérations de parachutage aérienne. Nous avons été d'ailleurs le premier pays à nous associer à ce type d'opération. وكررنا ذلك عدة مرات بمبادرة من جلالة الملك عبد الله الثاني. شاركنا في عدة إنزالات للمساعدات الإنسانية وكنا أول بلد يساهم في هذه العملية. Nous allons poursuivre dans cette voie avec nos partenaires jordaniens. سنواصل هذا الطريق مع شركائنا الأردنيين. Nous avons à votre intention établi un bilan de ces opérations que nous pourrons vous remettre à l'issue de cette conférence de presse. وقد أعددنا جدولا بهذه المساعدات الإنسانية وسنزودكم به في نهاية هذا المؤتمر الصحفي. Je voudrais également, et il y a un lien évident avec la question humanitaire, évoquer l'importance que nous accordons à la poursuite du travail de l'UNRWA. هناك صلة لهذه الحاجات الإنسانية بموضوع مهم جدا يرتبط بعمل منظمة الأونروا. Il n'y a pas d'alternative à l'UNRWA et c'est la raison pour laquelle nous avons dénoncé
les nouvelles législations israéliennes qui ont été prises à l'encontre de l'agence. لا بديل عن منظمة الأونروا ولهذا نددنا بالتشريعات الإسرائيلية التي تم اعتمادها ضد هذه الوكالة. Et dans le contexte de la conférence humanitaire qui s'est tenue au Caire au mois de décembre, nous avons annoncé une contribution supplémentaire de 20 millions d'euros à l'agence. وفي سياق المؤتمر الإنساني الذي أقيم في القاهرة في شهر كانون الأول الماضي أعلنا عن مساهمة إضافية بقيمة 20 مليون يورو للأونروا. Alors nous sommes à quelques semaines du mois sacré de Ramadan. يفصلنا عن شهر رمضان المبارك بضعة أسابيع. Je ne peux pas ne pas évoquer la question essentielle des lieux saints de Jérusalem. ولا يسعني إلا أن أتطرق إلى الأماكن المقدسة في القدس. Une question dont j'ai mesuré toute l'importance pendant mon séjour à Jérusalem de 2004 à 2008. وهو موضوع أدركت أهميته خلال إقامتي في القدس ما بين الأعوام 2004 و 2008. Alors que j'occupais les fonctions de conseiller politique du consulat général de France. حينها كنت مستشارا سياسيا في القنصلية العامة الفرنسية. Nous sommes très attachés au maintien du statu quo historique sur ces lieux saints. نحن متمسكون بالحفاظ على الوضع التاريخي القائم التاريخي في هذه الأماكن المقدسة. Et à cet égard, très attachés au rôle positif que joue la Jordanie, notamment sur l'esplanade des mosquées. ونحن أيضا متمسكون بالدور الإيجابي الذي يقوم به الأردن خصوصا فيما يتعلق بالحرم القدسي الشريف. Un rôle qui doit être poursuivi et respecté par l'ensemble des parties. وهو دور يجب أن يستمر ويجب أن تحترمه كافة الأطراف. Alors, je vais vous dire aussi un mot d'autres questions régionales, et on pourra y revenir si vous avez des questions. Vous dire que ce partenariat franco-jordanien est un partenariat qui se décline aussi sur d'autres questions comme celle de la Syrie et du Liban. هناك مسائل إقليمية أخرى يمكن أن نتطرق إليها ونجيب على أسئلتكم إذا كان لديكم أي أسئلة. الشراكة ما بين فرنسا والأردن تتصل أيضا بملفات في سوريا وفي لبنان. S'agissant de la Syrie, nos objectifs sont les mêmes. بالنسبة لسوريا أهدافنا هي نفسها. C'est s'assurer d'une transition politique ordonnée, inclusive. وهدفنا هو ضمان انتقال سياسي بشكل منظم وشمولي. Veiller à ce que la Syrie ne devienne pas une menace pour sa population, pour les pays voisins, pour la communauté internationale qui ont tant souffert du terrorisme. وحرصنا على أن لا تصبح سوريا تهديدا لسكانها وأهلها ولدول الجوار وللمجتمع الدولي الذي عانوا جميعهم من الإرهاب. Favoriser le redressement économique du pays. وتشجيع النهوض الاقتصادي للبلد. Faciliter le retour progressif des réfugiés, y compris naturellement ceux qui ont été si bien accueillis ces dernières années en Jordanie. وتسهيل العودة التدريجية للاجئين وخصوصا ومن بينهم اللاجئين الذين استضيفوا بكرم وعفاوة لسنوات طويلة في الأردن. La Jordanie peut jouer à cet égard un rôle important et positif. يمكن أن يطلع الأردن في هذا الصدد بدور مهم وإيجابي. Elle a pris l'excellente initiative de tenir une première réunion de concertation internationale à Aqaba, à laquelle le ministre français de l'Europe et des Affaires étrangères, Jean-Noël Barrot, a été convié.
وبادر الأردن إلى عقد اجتماع تشاوري دولي في هذا الصدد في العقبة، وشارك فيه وزير أوروبا والشؤون الخارجية الفرنسي جون نويل بارو. Une seconde réunion s'est tenue ensuite à Riyad. ومن ثم عقد مؤتمر ثاني في الرياض. Et nous allons nous-mêmes accueillir à Paris, le 13 février, une troisième réunion à laquelle les autorités de transition seront représentées. وسنعقد في باريس بتاريخ 13 شباط المؤتمر الثالث الذي ستشارك فيه السلطات الانتقالية في سوريا. Notre partenariat est également très étroit sur la question libanaise. وشراكتنا مع الأردن وثيقة أيضا بخصوص المسألة اللبنانية. Nous partageons les mêmes objectifs en faveur du cessez-le-feu, ونحن نتشارك ذات الأهداف فيما يتعلق بوقف إطلاق النار de l'application de la résolution 1701, وتطبيق القرار 1701 du redressement politique, institutionnel, économique du pays, وعملية النهوض سياسي ومؤسسي واقتصادي للبنان. Vous aurez relevé que les autorités françaises ont été, avec les Jordaniennes d'ailleurs, parmi les premières à saluer la formation d'un gouvernement libanais hier. ولابد أنكم لاحظتم بأن فرنسا والأردن كذلك قد أشادا بتشكيل حكومة لبنانية في الأمس. Un autre objectif dans cette période pleine de défis est l'appui aux forces armées libanaises qui jouent un rôle essentiel dans le pays du Sahel. وهدف آخر هو في هذه الفترة التي تسخر بالتحديات هي دعم القوات المسلحة اللبنانية التي تطلع بدور كبير في بلاد الأرز. Et je voudrais à cet égard saluer les initiatives prises par la Jordanie pour envoyer une aide humanitaire, une aide aussi en matériel au profit des forces armées libanaises. وأود في هذا السياق أن أشيد بالمبادرات التي اتخذها الأردن حيث قام بإرسال مساعدات إنسانية وقام بإرسال أيضا مواد ومعدات للقوات المسلحة اللبنانية. Encore une fois, la Jordanie, à l'échelle régionale comme internationale, est un partenaire extrêmement précieux pour la diplomatie française. مجددا الأردن يمثل شريك هام على الصعيد الإقليمي والدولي بالنسبة للدبلوماسية الفرنسية. Alors j'ai sans doute un peu trop parlé. لابد أني أطلت عليكم. Et je voudrais maintenant répondre à vos questions si vous avez des questions sur les points que j'ai évoqués ou sur d'autres points. Je suis naturellement à votre disposition. إذا كان لديكم أسئلة فأنا رحب بصديقكم من أجل الإجابة على الأسئلة التي تتعلق بالمواضيع التي طرحتها أو على مواضيع أخرى. Tout le monde pourra poser une question et donc سؤالي أنا علي جبر الله من راديو البلد. سؤال راديو البلد ما هو موقف فرنسا الرسم الحالي من خطة ترامب لتهجير الفلسطينيين وشكرا. Vous m'interrogez sur la position de la France sur des déplacements forcés de Palestiniens, que ce soit des Palestiniens de Gaza ou des Palestiniens de Cisjordanie. فمن جديد موقف فرنسا من قضية النقل القسري التحجير للفلسطينيين في غزة أو في الضفة هو موقف واضح. فكل هذه التصريحات تصريحات خطيرة جدا. فيمثل هذا النقل القسري انتهاك للقانون الدولي، يمثل كذلك مس للتطلعات الشرعية للشعب الفلسطيني وعائق جسيم أمام حل الدولتين، وكذلك
تحديد لاستقرار الأردن، تحديد لاستقرار مصر، تحديد لاستقرار المنطقة بأكملها.